أنا بموت وصدها ومشترية وتيجي تبيع، يبقى فاضل إيه يا قلب عشان نقول خلصت خلاص؟ هو أنا استحملت منها شوية؟ ده أنا شايل في قلبي كتير، وبصراحة البعد عنها يبقى بالنسبة لي طبعا خير، حتى لو هتعب شوية. ما ياما ناس بيفرقوا ناس، وأنا هادي على وجع البعد أبراح. أنا هتعب يومين لكن مسير ارتاح، وانا الله يعوض حالي على اللي انا فيه، وانا ثابت مكاني وراسي عالية لفوق. انا مش حافظ الباقي. سرحاني وانا راح القلب اللي مويني، طعم حياتي واحلى سنين، ما فاضليش غير دمعة عين. راح ما تسيبنيش، قولي ازاي من غيرك اعيش؟ ما تسيبنيش، خليك جنبي ما تكسرنيش. راح مش مشكلة بقى.